السلام عليكم يا جماعة. الصراحة أنا ما كنتش حاطط خالص لأي حاجة هعملها دلوقتي. بس هنقول كلمتين كده مهمين. التاسك مانجمنت إن أنت تبقى عامل تاسكاتك اللي هتعملها، ما تصحاش من النوم والدنيا كده في البراح اللي راح منه، يعني يمكن حاجة تحصل ولا لأ. وسود على الكركبة، أنا دلوقتي بظبط كل حاجة عشان خلاص أخيرا نقلت هنا، بقى ده المين بتاعي. الإنترنت دخل، فأنا هنا معظم الوقت بقى جنب الجامعة وكده، فالحوار يعني جميل. جميل ان انا بقيت بقى المين بليس بتاعي هنا. ف ما فيش عماره بتتبني غير لما تجيب الراتش والطوب والدنيا وتتبهدل، ده مستحيل مهما ما كانت كبيره وعظيمه، لازم بيبقى فيه بهدله، بس بهدله بنظام. يعني انا عارف كل حاجه مكانها فين، فعارف يعني، بس الحاجات كتير فمش باين ان هي مترتبه. المهم يعني الكاميرا عماله بتقع تتزحلق، انا لازق التليفون على الازاز بتاع كده، تلزق الناحيتين. بس هي زودت ميه وانا بعملها. ماشي، خلينا كده خلينا كده، مش وحش. المهم وبصوا دوت سيد. ده سيد قط شارع. قاعد معايا بقى له يومين. سيد قول هاي. بس يا سيد، بس يا سيد. بس يا سيد، يا سيد، بس قول هاي، قول هاي. هاي. ايوه كده شاطر. ايه يا اسطى؟ ده قال هاي بجد. ماشي. المهم، ليه نعمل التاسكات؟ عشان التشتت. اللي ما عندوش خطه مش هيوصل، اللي ما عندوش ان انا عشان اوصل لكذا فانا محتاج اعمل واحد اتنين تلاته. طب ازاي تعرف الواحد اتنين تلاته دول؟ اسال الناس اللي اوريدي راحوا للكذا اللي انت عايز تروحه دوت. التاسكات لازم تكتبها؟ لا، بس ان انت تكتبها ده الاحسن بكتير. في ناس بتعرف تمانجت من غير ما تكتب، زي ما عرفنا في الفلوج بتاع كابتن رفاعي. بتاع ده زحلة انا هتضايق. اوكي. فتاسكاتنا، نكتب هنا كده تاسك مثلا، وبكره يوم 19. في فلوجات نزلت صحيح الايام اللي فاتت ديت. في فلوج نزل الخميس اللي فات، وفي فلوج الخميس اللي بعده، وفي فلوج الخميس اللي بعده، وفي فلوج الخميس اللي بعده. كل اللي جاي ده يوم واحد، بس كان مليان حاجات فتقسم على 4. عشان لو حطيت كل الحاجات اللي فيه، الفلوج الواحد هيبقى بتاع 4 ساعات تقريبا. فايه، 4 ساعات 3 ساعات الصراحه يعني. فايه، فانا يمكن بعدين اقوم منزله كله، يعني يمكن اخلي اخر حاجه بقى ان انا هقوم احط من كل ده ميرج واحطه في بعض كلها مع بعض. ماشي. ده يوم انتهاها. اول حاجه محتاجين نعملها ان احنا نصلي الفجر، دي بدايه يوم. ولا اقول لكم نعمل مربع كده على جنب؟ تمام. مربع كده حلو كده. تمام. انا عارف ان الجوده وحشه قوي يا جماعه، بس ايه، خليكم معايا لحد ما اعرف اعمل اي حاجه كويسه. في مربع هنا كده، المربع ده هنكتب فيه فجر، ظهر، مغرب، عشاء. ظهر، مغرب، عشاء، والعصر. بس العصر نسيت اكتبه فوق فهكتبه تحت. ومربع جنب العصر، ومربعين جنب العشاء. او لا، مربع، بصوا، مربع احمر جنب العشاء، مربع ازرق جنب العشاء، ومربع احمر جنب العشاء، ومربعين زرق جنب العشاء. يا لهوي. طب ثانيه واحده بقى، ثانيه اظبط ده واجي لكم. اوكي، وي ار باك، وي ار باك. وادي واحد ميكروفون يا باشا. شيل الجلاب تقريبا هو اللي كان عامل الحوارات دي كلها. ايوه كده ثابت حلو كده. المهم نرجع لمرجوعنا. المربع الاحمر ده معناه ان احنا صلينا في المسجد، مش صلينا في البيت ولا الجامعه. او لا، لا، عشان الجامعه لو صلينا فيها هنصلي جماعه كده كده. فده عشان الجماعه. مربعين ليه بقى جنب العشاء لونهم ازرق؟ عشان واحد ان احنا صلينا اصلا، والتاني عشان السنه. نفس الكلام مع المغرب، نفس الكلام ظهر. في حاجه وقعت ورا، ثانيه واحده، القط بيلعب. معلش يا جماعه، سيد تقريبا كان عايز يعمل بي بي ولا حاجه زي كده، فطلعته بره يخلص دنيته يشوف حياته. يمكن مش باين من هنا، بس هو بيشافش تحت عب. هسيبه يلعب بره شويه ويجي، عشان هو مش عايز يعمل لي اي حاجه هنا. انا مش مربيه الصراحه، يعني مش عايز اربيه عشان انا مثلا القطط ما بحبش الشعر بتاعها، بس ده حوار تاني بنتكلم فيه بعدين. المهم يعني، ومربعين كمان جنب الفجر.
ونفس الكلام المربع الاحمر دوت يبقى جنب كل حاجه. الساعه الان 12 و3 دقايق. هنكتب الوقت الصراحه عشان نبقى عارفين ان بعد كده محتاجين نعملها قبل النوم، ولو نعرف نكتب بقى وقت النوم او نبقى عارفين احنا نمنا امتى يمكن نعملها بعدين. المهم يعني تاسكات بعد الصلاه طبعا خلاص ده على جنب. اللي عايزين نعمله اول حاجه اننا يمكن تقول نراجع، بس مش محتاجين قوي مراجعه صعبه، بس ماشي خلينا نعملها. نراجع على معلوماتنا. نراجع تمام، جنبيها مربع عشان نعمل تشيك تشيك. وكمان عايزين بقى من مهماتنا ان احنا نروح الجامعه بدري ساعه، نقعد هناك ديت قبل نراجع الصراحه. نروح الجامعه بدري ساعه. ليه؟ عشان هنقعد في المكتبه الساعه ديت بقى نظبط دنيتنا وندلع نفسينا كمان. ومن الحاجات اللي عايزين نعملها نفطر. مش لازم الترتيب قوي الصراحه، بس بعد كده لازم يكون في ترتيب، بس دلوقتي عادي يعني. عايزين نفطر كمان في خلال الساعه ديت، هنفطر نعمل كل حاجه ساعتها. ايه كمان؟ نفطر ونعمل كل حاجه، بعدها نروح الاناتومي ونمتحن اناتومي كويز. اناتومي كويز وان احنا نحضر اصلا نروح اساسا الاناتومي ده لوحدها تاسك، ان احنا نروح الكويز بقى كمان ان احنا ناخده، عشان احنا ممكن نروح بس ما ناخدش الكويز دي حاجه تحصل، فلازم دي تبقى تاسك. بعديها كمان الميديكال ترمينولوجي. ماشي مش هنكتبها كلها، ان احنا نروح اصلا، وبعديها كمان ان احنا نمتحن فيها. كويز برضو بقول لكم يعني هعمل مربعين، واحد ازرق واحد احمر جنب الميديكال وخلاص، عشان ما بحبهاش فمش هديها اهتمام كتير صح في الكتابه يعني. قاعد بذاكرها مع الاي اي مطلعين عيني، كل شويه بوقفه بقول لك يا ريس يعني ايه بريفكس؟ ايه السافكس والرود ده؟ طب بقول لك انا فهمتهم كلهم، والسافكس والرود دول 1 2 3 4 5. ايه بقى الفاول بقى؟ ايه حرف الاو اللي انت مطلعه لي ده؟ ليه يعني؟ ليه يعني حرف او كده فجاه كده؟ فيقول لي بص يا ريس الاو دوت عشان نعرف ننطق الكلمه كويس، فاقول له يبقى الاو دوت عشان كذا كذا، والبريفكس ده عشان كذا كذا، والرود ده عشان كذا كذا، السفكس بقى اللي في الاخر ده بقى عشان كذا كذا كذا. يقوم يقول الله ينور عليك، ايه الحلاوه دي؟ والله مقضينا كده انا وهو. يمكن نصور حته والله وانا في نص البتاع كده، احط الكاميرا برضه واصور. مهم بعد ما خلصت ميديكال ترمينولوجي عايزين نيجي على عايزين بعد ما خلصت ميديكال ترمينولوجي احنا عايزين بس على الساعه 11، على الساعه 10 ل 11 AM نتصل بشركة الغاز. call the gas company. مربع كبير قوي، وهنعمل عليها صح كبيره قوي عشان احنا قاعدين بننسى بقالنا اسبوع ولا حاجه عشان كده. زائد بقى كمان عايزين نكلم واحد صاحبنا عشان نسأله على المشروع بتاعه ايه الاخبار. قول محمد إبراهيم ونظروف واحدة. وكمان نروح الجيم بقى بعد ما نعمل كل دوت، نروح الجيم. قبل ما نروح الجيم عايزين نعمل سيرش، او يمكن بعد عادي، على البوستيريور والانتيريور سبليتس، ان احنا نتمرن اللي ورا والقدام، اللي هو ايه يعني مثلا اول يوم تمرين هنلعب ايه قدام، يعني صدر كتف باي، فاهمين كده؟ سواعد الكلام ده. سيرش بوست انت دي حاجه جديده طالعه فلازم نعمل عليها سيرش يا ولدي، والقديم كمان عشان احنا مش عارفين القديم قوي برضه. So we're new in this college thing so we need to be
كولج ايه ونيو ان ذا دنيا عامة، احنا لسه بادئين حياة. ماشي نبقى نخليها في السنترة كده منه. انتوا مش شايفين الدنيا أوي صح؟ حلو ده. المهم بعد ما بنعمل كل دوت بعد السيرش والجيم، بعدها نرجع ننظم نذاكر بايو كيمستري بايو كيمست، وننظم الحته دي على الاقل. ريلوكيت انا ليه بكتب بالانجلش؟ عشان معظم الحاجات اللي جايه في حياتي دلوقتي بالانجلش، فايه بعود نفسي يعني ان انا خلاص نورمال تعامل انجلش. gotta relocate everything in its place so nothing gets missing. مش عارف انا قلبت ليه nothing so nothing gets misplaced in the future. لا اوكي relocate اقل حاجه الجزء ده كده ال posterior part of the عمارة يعني الحته دي ضن كده. ليه بقى مهم ان انت تبقى عارف انت بتعمل ايه يا جماعه؟ سريعا بس احنا محتاجين برضو من ضمن التاسكات عشان نسيت اكتبها بس في كده دلوقتي، ان احنا نروح على الساعه 11 نستلم كتب. فاحنا محتاجين كده نكون في الجامعه من 10 ل10 ونص، نكون في الجامعه. اوكي، فقولوا هنبقى جاهزين على الساعة 9:30، نكون جاهزين ونتحرك من هنا 9:45 9:30 كده، نبقى هناك 10 شوية، نتحرك 10 ونبقى هناك عادي. اوكي، لا بس حبيت اضيفها، يمكن احط ديت في نص الفيديو. يلا بينا. عشان التشتت، زائد كمان ان انت تبقى حاطط ليميتس لنفسك. فاهمين ليميتس يعني ايه؟ يعني ما ينفعش انا اكون رايح الجامعه وانا اللي هو انا رايح الجامعه بدري ساعه وخلاص. لا، رايح الجامعه بدري ساعه مش عشان الحق مكان بس، لا عشان الحق مكان ابقى اون تايم قوي، وابقى كمان قاعد في المود اوريدي. يعني احنا هنقعد نراجع الاناتومي في المود اوريدي، انا قاعد في المود يا باشا. ايه الكلام على ايه؟ اوكي بلس كمان ان انت تبقى رايح وانت كمان مش متشتت. يعني انا دلوقتي لو داخل الحمام عايز اغسل ايدي، اخش الحمام اغسل ايدي وامشي. يمكن اشوف الشامبو اقول انا عايز اغسل شعري، الصراحه شعري هايش، عايز اعمل ششوار عشان شعري هايش، وش الجنبين، الكلام ده كله فاهمين؟ nothing beats that shit. الكلام ده كله معلش شغال المروحه دي، مش هشجعه حر بس عايز نفس. نمت امبارح وعملت مكيف نزلت درجتين بس دمرني، او التكييف، عشان الواحد تحول من سيارة لعربية ومن حليب للبن ومن مكيف لتكييف ومن جوال لتليفون، يعني حاجة يعني الصراحة بوم. لا المهم بيبي، زائد كمان التشتت اللي في الجامعة شخصيا. انت لو داخل الجامعة على الله حكايتك، داخل كده سلام عليكم يا باشا، السلام عليكم السيد احلى جدعان وبتاع، هتتبهدل. هتكتشف ان انت قعدت ساعه ماشي في الدنيا كده. نفس الحوار في الجيم، ان انت تبقى داخل مش مركز بتدمرك خالص، بتخليك تبقى بتسلم على الناس وبتاع، بتركز في الكلام اكتر من اللعب، وتكتشف ان انت ما لعبتش اساسا او ما لعبتش زي ما اتكلمت. فاهمين؟ وبتبقى التمرينه معظم الوقت مش حلوه، 80 90% تبقى تمرينه ملهاش اي لازمه. انت جيت لعبت لسان ومشيت وخدت مكان في الجيم الصراحه، يعني عشان الناس اللي بتتكلم دي بتبقى بتاخد مكان وتبقى واقفه في نص الدنيا. وكمان عشان انت لما انا عايز اوصل لحته بس مش عارف ادخلها ازاي، فانا هقول على طول عشان بحب الكلام الدايركت امبولسيف ووردز اوف تشويس. ملهاش لازمه ان انت تخش يا حبيبي منك ليه وتنظر على البنات. ما ينفعش
ما ينفعش يا بابا منك ليه. استنى اصور الحته دي بالطول عشان انزلها، والله والله العظيم ممكن انزلها دي. زي ما كنا بنقول، ما ينفعش يا حبيبي انك ليه تبقى رايح الجامعه وداخل وانت بتنظر على البنات. ليه يا بابا؟ ليه يا حبيبي؟ عشان اول حاجه دول المفروض اخواتك في الاسلام، او عموما اعتبرهم زي اهلك عشان هم في سنك، واظن في سن اخواتك يعني اللي هتلاقيهم هناك اكبر منك واصغر منك وبتاع. ماشي؟ دي حاجه. تاني حاجه، ده مكان علم. انت لو رايح الجامعه ومش في دماغك انك رايح عشان تاخد العلم، ما تروحش يا حبيبي. اللي بيقعدوا يقولوا احنا رايحين عشان الاتندنس، رايحين عشان رايحين عشان نقعد قعده حلوه، رايحين عشان الدكتور دي حلوه، ولا السكشن ده بيدينا معيده فيه ايه يابا نار، يابا شبه بص يا ابن الناس المحترمين. اقعد في بيتك وما تجيش، اقعد في بيتك وما تجيش، عشان اقسم بالله غير ان انت بتضيع نفسك وبتضيع دماغك وبتضيع بلاويك، انت بتاثر علينا. انا ببقى قاعد سامع العيال اللي ورايا، الله يا اسطى بقيت تحت وشيت لي وشه. والله والله عمل كده بالظبط. انا بتكلم حاسب صعد ورايا وهو بيتكلم. يا ابن المرة، يا ابن المرة، يلا يلا اديك واحده ابر كاتس. ايه يلا ده يلا ده مالك؟ ما تسترجل يد منك ليه؟ في ايه؟ يلا ما عندكش يد؟ ما عدوش عليك تربيه؟ في ايه يا جدعان؟ في ايه؟ والواد كنت واقف والله العظيم، انا هحكي الموقف ده بس مع ان في بلاوي تانية. واقف في شبه كشك كده عاملينه هناك عندنا في الجامعه، بيبيعوا فيه بقى مستلزمات وبتاع ورق بيطبعوا. فانا كنت رايح اطبع البرزنتيشن اللي احنا كنا عاملينها عشان اديها للدكتور، بعيد عن الورقه ان الورقه ب5 جنيه، بعيد عن ان هم يعني مش فاهم ليه الورقه كانت ب5 جنيه هناك. والطبعه ما كانتش شغاله كمان يعني ما طبعتش في الاخر، بس انا فضلت واقف مستنيه بتشوف الطبعه بتشوف الدنيا. واد مقرف من بيزنس معفن، استغفر الله العظيم يعني، بس هو حرفيا معفن كنت شامم ريحته. ماشي ومعاه الفيب وقاعد هو واتنين كمان وقاعدين بينزلوا بقى على البيت، مركزين قوي مع بنتين تقريبا. وانا مش عارف، انا ما بصيتش ورايا انا قاعد واقف كده في الكشك مفتوح الشباك بتاعه كده واقفين وهم جم، وهو جالي بقى. انا تقريبا كنت معايا البلطو ساعتها كان على كتفي، فانا قاعد كده مستنيها تخلص، بعت لها كل حاجه على الواتساب مستنيها تشوف الدنيا عندي. هو بقى هو مع الست اللي جوه اللي هي قد امي وامك وخالتي وخالتك دي، ويا عم لو قدنا برضه مالكش الحق يعني. قاعد انت مش فاكر انا اللي اديتك سندوتش مش عارف ايه. انا مش فاهم ايه الموضوع، انا ماليش دعوه، انا مش عايز اعرف سندوتشاتك وحياتك ايه معاها، بس اللي هو انا حاسس بتاع دي عامله زحمه في الكادر بس ماشي يعني. يا ابني انت بتعمل ايه يا بابا يا قليل الادب يا وسخ. خلاص بقى ناموس جنبي وانا مش عايز اتكلم عشان الناس، مع ان انا لو بصيت له قلت له معلش يا صاحبي بس الدخان وبيعمله بعيد، يعني انت جاي تعمل حاجه سريعه اعملها وامشي. سهله سهله، بس من غير اخر حته ديت بس عشان ما حد، عشان ما الموضوع ما يقلبش خناقه يا حبيبي. فبجد الموضوع اوفر يا جماعه، ما يستاهلش ان انت تيجي من بيتك وتاخد مكان طالب تاني يمكن يستلقى العلم بجد، مع ان انتوا معظمكم بيقعدوا ورا اساسا عشان يلحقوا اي بنت متاخره يروحوا على جنبها. ايه بقى مفيش مكان؟ خلاص انا قاعد هنا دلوقتي عشان مفيش مكان. خلاص يا ابني يا بابا يا حبيبي، مفيش حد جاي الجامعه عشان يبص لاشكالك، ده لو فعلا عايز علم. لو انت جاي تشقط ما تنزل نادي، انزل 3، انزل اي حاجه، او هتلاقي اشكالك برضه، بس انتوا كلكم لازم تطلعوا بره عشان انتوا عاملين زحمه ودوشه كبيره قوي كبيره قوي. الفيديو ده هينزل على، مش هينزل على البيج عندي، هينزل على ميل تاني كده انا عامله. يجي بقى زي ما يجي، يمكن انزل حته منه على الستوري او انزله كله على الستوري يعني. بس ايه، ذاتس ماي بوينت يعني يا جماعه، ما ينفعش تبقى داخل الجامعه وانت مش عارف انت رايح فين وتبقى زي الاشكال اللي احنا اتكلمنا عنها دي. تمام؟ ما ينفعش تبقى داخل تبقى عامل حسابك على كده، ما ينفعش تبقى داخل واللي هو ايه، لا بقول لك انا راح كده راح اكحد بالشبشب
كده في الدنيا، لا ده كده غلط يا حماده، كده غلط، كده غلط قوي كمان. مهم احنا دلوقتي خلاص بقى كده هنرجع بالعرض. احنا دلوقتي هنصلي العشاء. ديت الحاجات اللي كتبناها قبل ما ننام، خدوا بالكم كمان من الحته ديت قبل ما ننام، مش لما نصحى، مش عشان نبقى جاهزين نصحى اوبا هنعمل ايه فجأة اوبا دي كده بوم. مع ان الساعه دلوقتي قعدنا 15 دقيقة و11 ثانية تقريبا، أو 15 دقيقة ونص، 5 دقايق ونص على الفيديو اللي فات ده اللي بالطول. الساعة دلوقتي 11 12 وتلت. هنصلي العشاء، ما تأخروش الصلاة زي كده، اللي ما صلاش عشاء ظهر عصر مغرب عشاء تاني فجر أي حاجة يقوم يصليها دلوقتي ويرجع تاني يقفل الفيديو يقوم يصليه، يوقف الفيديو يقوم يصلي، عشان الفيديو ده مش هيطير، أنا مش هطير كفيديو، بس أنا يمكن أطير في الحقيقة يعني. ربنا يرحمنا ويرحمكم جميعا. See you later alligator. وعليكم السلام، لا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.